ساجد ساجد ساجد، قوم يا زلمة. She say she love me for me, love me for me, love when I, love when I beat that. والزين يا جماعة، كيف حالكم؟ شو اخباركم؟ ما الذين تفعلون يا اخوان؟ نسيت. المهم يا اخوان يا ابل مش انا ما I don't know, I don't understand. هاي حسن المعاملة. okay اخوان، احنا وصلنا هلا، بدنا نوصل اختي على المطار. اختي مسافرة، وين راجعة؟ المهم اختي راجعة الاردن. خلينا اطفال هلا مسخمة. يلا سامباي زبطت. شلن. جد شلن، ضل شلن، اعطيته شلن. المهم يا اخوان اختي بدها تروح على المطار فبدي اوصلها. اسمع، حاس حالي انا اللي مسافر. المهم يا اخوان اختي بدها تروح، بدها تسافر على الاردن، بدها ترجع، خلص قرفنا منها، بدنا نزتها نرجعها على الاردن. انت امتى طيارتك؟ كمان 3 ساعات. لا عليك. ما بعرف. صورني وانا عامل حالي مسافر. لا عشان هي بنت، فانت اقنعها انه تدخل لي وزن زيادة شوي. إيه ليش الصرصره؟ انا ما بحب هاي العنصرية. طب ما انا ما هي زيادة وزن، ايش بدي اعمل؟ انا نوعيتي ما بحب العنصرية، انا هاي النوعية من الناس، كيف هدول الناس اللي كده؟ انا اكثر شيء ما بحبه بحالي انه انا قلبي كثير طيب، انا كثير حبوب والناس بتستغلوني. طب ايش ذنب الناس اللي من طاقيتك؟ اخواني جميعا، المهم الظاهر انه اختي لسه ضايلها 3 ساعات للطياره تبعتها، لبستني معها هون، لازم اضلني اقعد واكل معاها، انا مش طايق اقعد معاها بالمرة يا اخوان، بس اخوان لازم انا ارجع الاردن صراحة، والله انه جبالي ارجع الاردن. خلص تعال. شو خلص تعال هيك بكل براءة وبراءة. يا اخوان احكي لكم جتني فكرة هلا، بنت كلب، احنا طلعنا برا المطار شوي عشان نسويها، ما بدنا حدا يشوفنا، جتنا فكرة عشان هبه رايحة على الاردن هلا. المهم يا اخوان احكي لكم، هنا جبت الشنطة هذه، بدي انط جوا هاي الشنطة ونحاول هلا نروح نشوف اذا بنقدر ندخل المطار وكل شيء، ما بعرف، نشوف، نحاول. امسك امسك هبه صوت. واسمع، اذا بفوت جوا بيسالوك ايش في بالشنطه، لا كلهم بطاطا وبندوره. جايبه معي جثة. جثة. لا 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 ما تحكي لهم جثة، جثة. حرام حرام. جثة. okay خلص تمام. يلا ارفعيني. ايش ساجد، كل شيء تمام؟ تمام. طب اسمع اسمع، بس بدي اروح الحمام دقيقة. انا هيني صار لي بالشنطة تقريبا هلا صار مار هيك 6 7 ساعات، انا هيني جوا الشنطة وتخبيط كلها. اسمع عم بجرب فيه. سر سر. اوف رموني اخوان. اسمعوا، طب ماشي ماشي، هي اظن احنا هلا قاعدين بننزل من الطيارة، بعرف شو عم بيصير. طب هلا بس بشوف ايش بيصير وبرجع لكم. ماشي، سلام سلام. اخوان اخوان اخوان، اسمعوا احكي لكم، هيني فتحت خزق صغير بالشنطه، مزعت خزق صغير وقاعد بتفرج برا. هنا اظن احنا وصلنا الاردن. هي بعد كسر دمي. المهم انا في الطيز وانا قاعد بستنى، بعرفش على وين هسه، بس بدي اولع سيجارة كيف طيزي. فاظن اظن اظن انه احنا هلا على الطيارة ورموني مع الشناتي كلياتهم، وسمعت ترى في واحد ثاني برضه قاعد بشنطه، كنت قاعد احكي معاه وقال لي المهم مش موضوعنا. خلص هاي بس نوصل ونشوف شو قاعد بصير. خلص هاي بس نوصل ونشوف شو قاعد بصير. يا بيي ضغط هون على الاخر يا اخوان، لازم اروح لازم اروح، قاعد بعرضك. سلام سلام. ولا شيء، هنا وصلنا على الاردن. والجو بفلق على الاخر يا بيي. ساجد لساته بالشنطه، ان شاء الله يكون لساته عايش او ما مسكوه. هلا بس ارجع على البيت اشيك. مسكين يا حرام بكون خنق. خليني اروح اشيك على ساجد يا حبيبي بسرعة. انا وصلت على الاردن. واو والتل. ساجد يا حبيبي، ساجد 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 ساجد، فيش صوت يا حبيبي. ساجد ولك هي اجره. ساجد ساجد ساجد، shit مش عم بتحرك. ساجد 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 ساجد، قوم يا زلمة قوم. ساجد بمزح عليكم، انا عايش لساتني يا اخوان يا اخوان. زبطت الخطة. السلام عليكم يا اخوان، زبطت الخطة، لساتني عايش يا اخوان، ولكم لساتني عايش. اسمعوا بلاش ما حد يشوفونا، ولكم حركة حركة. طب يلا حركة، جيبي جيبي الشنطة بسرعة. وصلت على الاردن، يلا حركنا حركنا يا ساتر. ما مسكوني ما مسكوني، بسرعة حركة. كل الناس بالشارع شافونا يا اخوان. وي لازم يا اخوان مستحيل وصلت على الاردن، زبطت معي، نطيت بالشنطه يا بيي. يا اخوان جو جوا دلع، كنت حاط اكل وسكاير وشخيت حالي مرتين، دلع دلع. بعدين بحكي لكم، خلص خلينا نوصل على البيت هلا قبل ما حد يسقطنا. روح روح روح. وبس يا اخوان هذا اللي صار يعني انا وبس يا اخوان زي ما شفتوا كل هذا الكذب اللي صار. هلا اوعكم تسووا هالحركه عشان هاي كلياته كذب من اوله لاخره، فاوعكم تفكروا تسووا هيك. المهم انا حاليا بالاردن وقصيت شعري. nice ولا مش nice؟ المهم يا اخوان هيك احنا بنكون رجعنا لفلوجات اليومية ان شاء الله تعالى. وانا اخر اسبوع بعرف اني ما نزلت فيديوهات، فصورت لكم شوية اشياء هون وهون وهناك ومش عارف ايش، فاحضروهم هلا وبرجع لكم اخر فيديو. thank you، enjoy. 谢谢谢谢。 bye bye. حان وقت الطخطخة. عشان عجقة، عشان عايز لسان. انت صورتي هدول، ما صورتيش اللي برا. هلا بصور صوري اللي برا. ايش صار؟ كسروا. احلى. يا الله اظن كسروا كسروا وحياة ربي. خليني بلش اطخ لحالي المسدس. اطخ بس. انا ما بحب هاي الاشياء العنف، انا بحس يمكن ما احطها بال vlogs هاي المسدسات المسدسات. ها اخني. برداي. كيف والله عم بعين على ال bullseye. لا وينها؟ يا اخوان هذه ليست دعاية، ولكن هذه البوظة. oh my God. ما خرجتش حالي. ما في كاكا. يلا حبيبي برا الحارة، هاي حارتنا وما بتقرب علينا. يلا مخصمينك احنا الجوز، انت ابو ريحة. هنو انت ابو ريحة، اطلع برا حارتنا، انت ابو ريحة مش مريحة. هي لازم انت بتضحكي كثير، وقف جنب الكاميرا كل معك شيء اضحكي. وين؟ احبه يا ساتر يا رب، شكلي سحبت المانجا. كمان متذكرين الفيديو تبع يلا حلقة ثانية. بم بررم دم دردم دم دردم دردم دردم. كل زول بزوجة بتاعه إلا أنا ما عندي مرة، ليه بس كده بس كده؟ اصعب من الموضوع. الو يا هند. مدمن ال GTA هيك بصير شكله. هذا الفيديو اليوم مدمنين GTA. اسمع في واحد معي طب بيقول لي بس يا حيوان. ايه الله إيه. اسمع انت عندك مانع تكون بالفيديوهات ولا عادي؟ عادي اذا مشلشله صح؟ اه والله. خلاص يا ربك، هي عندي انك انت بتقول هسه لو امسكك. ايش جد وصلني. احكي احكي شيء غريب لل vlog. وصلني طيب. والله ما بوصلك. يا امك شوف على الاخر. اغلي اغلي. ما انتبهت عليه هسه شفته. ما ضر. لا يا زلمة لا يا زلمة حيف لا. ان شاء الله بتحط تيت. تيت. هسه انا شمطت تيت لابو موزة. نسيت والله. طب لا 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 اوعى اوعى، هسه هسه انت غبشت وجهك كمان عشان هاي قوي. عبود السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، انت اول مرة هيك تكون معنا بال vlog، فاعطينا اشي يعني ابهرنا، احكي لي اشي قوي. وين بدك تحطني على اليوتيوب؟ وين بدك تحطني على اليوتيوب؟ على اليوتيوب؟ على اليوتيوب؟ على اليوتيوب؟ لا لا كرز. تيت، هي اكل، هي اكل، مبروك عليك. اعمل تيت. اكل اول تيت، بدك تيت اضرب تيت. تيت يا ابو كلب اعطيته، انت مش فاهم شو قاعد بيصير. الكاميرا خلص. لحالها بتعمل تيت. إيه، خذ لك الحمار. بقول لك الكاميرا لحالها بتعمل تيت. اول الشارع. Fire in my soul. فقعد قلبي كل كل ما بدي اكل، كل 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 شيبس بيخزي يعني جايب لي شيبس ابو الشلن يا زلمة وهبلت كل وكل. صور كويس طيب، خلي هوا يضرب فيه. بيعلمني اصور طبعا، فقع قلبي فقع قلبي فقع لازم قلبي. عشان يطلعوا ال vlogs بلوبريشن. يعني طلع كيف مايل، طلع كيف مايل الكاميرا. شفت؟ شفتوا انتوا؟ تقول بصور فيديو كليب، قاعد صور وصور وامسك واكبس، هبلني. اوف هذا الدرج. كانت فيش انظف منها. طب لا تداوني. قال ما بكبوش. طعم جملة زقطك وانت تحكي طلع يا زلمة ما عرفت. ليش لا تدز؟ طب ليش تقرب؟ انا شو بفهمك بالتصوير؟ انا قاعدة عم برفع اجري بحكي ليش تقلانه. يا حبيبي يا ابو جو يعني اسهل طريقه عشان تخلي كلاب يحبوك، جيب تركي. مين بده تركي؟ يلا صفوا طابور، صفوا طابور، بدكم؟ يلا اللي بده يلحقني، اللي بده يلحقني، اللي بده يلحقني، انت مش تسبقيني، الحقيني. مين بده؟ اللي بدك؟ يلا زي بدك مين بدك زي بدك طاطا حدين بدك زي بدك زي بدك بدك زي بدك hi hi guys، مرحبا بكم في حلقة ثقف ماسك شاشة برو. بحكي مع الكاميرا هيك. انا حاليا عم بصور. تصور بحالك ولا ايش؟ لا صورك انت، تطلع معي بفيديو عادي. Hello, say something in English. Good, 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 good. Yes. حتنزل عندي على حلقة ال لا واحد الله يا رجل. والله العظيم. على السريع. على السريع، خابط لبط من دون تفكير. لا يا زلمه مش لهالدرجة، عاد ربك. قديش قديش اخذت like؟ كم من like وصلنا يا اخوان؟ تفرج لتحت هيك، تفرج لتحت. خلص هي. ما شاء الله طلعت. ما شاء الله عليك يا زلمه. Thank you man, it's okay, the supermarket is very okay. Yeah. Okay, yes. خلاص اذا فضحتنا. ان شاء الله. Let's rock that sound. Everybody hear what's going down. Ding dang dong, we reached the top. وبس يا اخوان، هيك بكون خلص vlog اليوم، ان شاء الله تكونوا استمتعتوا فيه. بعرف انه غريب وهيك كان على مدى اسبوع، فكل شيء كنت غير ولابس غير ومكان غير، مش موضوعنا. ويا اخوان بعرف انه صار لي 7 اشهر مش منزل فيديو، يعني انتم وضحتوا لي ساجد انت ليه مش منزل فيديو، ساجد وينك، ساجد متت، ساجد معك سرطان، ساجد كل حاجه. المهم بعرف يا اخوان، بس هلا ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله انه بكون رجعت فيديوهات يوميه. خلينا اخش على shout out بسرعه. بديش هذا الفيديو يكون فيه حكي كثير، فبدي اخش على shout out بسرعه، وبالفيديو الجاي بنحكي معكم اكثر وبفهمكم ايش عم بيصير وانا بالاردن كل هذا الحكي. المهم ال shout out تبع اليوم بيروح لزيد حمام، بحكي يا زلمه انا من اول 5 subscribers بقناتك ومشغل الجرس، ومن اول ما اشتركت ودائما بحط like قبل ما اشوف الفيديو وبحط comment. انا حاضر ال vlog من زمان بس علقت متاخر، بس عشان تنتبه لاني دائما بعلق بالاول. يا زلمه زيد حمام الله يسعد ربك، والله الناس انت من عيال ساجد برد اللعينين. يسعد ربكم يا اخوان الكل اللي بفقع لايكات بسرعه وبفقع كومنتات بسرعه، هذول انتم يا زلمه عندكم مكانه هنا. المهم يا اخوان ان شاء الله تكونوا استمتعتوا بالفيديو، واللي بده ال shout out تبع بكره يا اخوان كل اللي عليك تسويه انه تشغل الجرس تبع الاشعارات هذا جنب كلمه subscribe، وتحط لي comment بالتعليق، comment بالتعليقات، وتكتب لي ساجد برود بالتعليقات عشان اعرف انك شغلت الجرس، او اي comment هيك حلو من سمسومك الى سمسومي من كلام هذا. وبس يا اخوان ان شاء الله تكونوا استمتعتوا بالفيديو، وان شاء الله تكون انت shout out تبع بكره، مش عارف ايش قاعد بخبصه. وبس خلينا نروح هلا و3 لا استنى ايش والله اني صار لي شهر مش مسوي، نسيت ايش بسوي، ايش انا بحكي بالعاده. ان شاء الله تكونوا استمتعتوا بالفيديو، ولا تنسوا ترجعوا كل يوم لفيديو احلى من قبليه واحسن من البادي واحسن من كل الكلام ده. و3 و2 من الاردن و1 وده.